اني غوندو سالكي قاعده نهضر ضاني غاف الاختيار نكيازي يقلان ماشي ذا الاختيار يوفق نوال نسيد ربي ومشي الثقرا نكيازي نناد باللي ثقرا نيليشيا يقراس يناس وقليذ الناس يكروس نواث اسرائيل افا فافث نواث اسرائيل اكن قلان في الياس ذا فافث نفي إليشيا يغال ذا فافث المتسقران والسنينس نفي إليشيا يكرد كان أكذا ذي السياق ننفي إلياس كي يزيد أن سيتزورا يختار تيد نفي إليشيا وكنا ذي لي ذا قداشينس إليشيا فوق في الميلان غادي يغال ذا نفي يلا ذا قداش ننفي إلياس سوا نوز ذا الطعام تشختين بوال يلحان غار ثقرا خاصي مقي خاصي مقرد أمشوار خاصي مقرد أمشوار ون اللران يسهلس لما أنا خاطر يطف ذي سيدي ربي يومن سوين وغريد يتساول يكمل الميد يطف الفركة عن سيدي ربي جيازي ذوذ من نظن ودنتو سولارا ودنتو سولارا وكنا هيد نشفو خاص إسان المزيات وتساران إليشيا ذي تزورها خاصة كني جازي إيسان أي نوكي سيلاقني وكنا ذي كمل مشوار بيان سورة لو حساب وساول نسيدي ربي ماشي ذوذ من إليشيا غادي فكن لما نام فغي غادرك زان غفوسي ولنا أمشي قلاقات نكمل ذي تودرتنا ما إلا نفذو ثكلنا أو كذ وثمثن نا تسمثين ذي شغل غور إذن تساول فكنا وين غير كتافتي سنات نيجي ذن 4 12 دور وكات 12 يقار دول نسيد ربي يناد غاينا جيازي أقداشيس سيولي تسونامي ثني جيازي سولاس إثمنطوثني ضغط يساد أرغورس تصدر ذكي السلمة ذا باللي نفين إليشيان ذي تزورا يختار جيازي وكنا ذي لين غير ثمانينس دا قداش ينس أكيد يختار نفين الياس إليشيان يدمد جيازي وكنا ذي لين ذا قداش ينس جيازي لا ذا قداش نفين إليشيان نبلا شك على حساب نصدر ثكي إليشيان يدمد أرجازكين ذي لوانيس نفين الياس المتساقران المسينا سيدار بين كيني دبيين أجين الميقران إيماني صغار طرف يقضى لياس سيدار بين يراث بيان سور يراث غاروم كان ينس لما أنا يختار وين راه يكمل الشغليس نفين الاشياء يكمل الشغل ننفين الياس نفين الياس يدميثيد كان غار ثقرا لما أنا الاشياء يختار جيازي هذه اللي ذاك داشين سيتا زوارا يدميثي داينوك خديمارا نفين الياس بيان سور يحواجيت ماشي كان هذه يخدم الشغل لما لو كان ذي فد غير ثمانينس ذينان ولي ذي كتابة السناث يقول لي ذن 29 إلى شيان يناس يجازي فقس غف يمنيك الدم أكوزينو قفوسيك ثروحض ما تملي للديون وتسلي مارا فلاس ما يسلمد والفاض فلاك وسترر السلام كملت ثيكلي غير وقشيش نصرس أكوزينو غفوذ من وقشيش باش تفهم من وثق قشيشاكين قشيشاكين ذميس تسونامي ثنين ثلا وثسارة دريا يزول فلاسن في غيليشيا ضغاث سادة قرود ذي السنين ومن بعد أقرورا كين يموت أشو تخدم ثمطوثا كين تزوزل أرن في غيليشيا تروح أرورس ثنياس أتسان هند شوني ديضران أمك يتفكي ضافوس في الليل صفر حظية سو قرور أي تكسل تورا أما كان ذا نتسا نفين الاشياء يشقاذين ذين يناس إيجازي يناس يوين أكوزينو يلان ذي الإشارة نتزمرت ان سامبول دوتوريتي يفكاس أكوزي يلان ذي الإشارة أكن هارون يفكاس سيدار بين ثاكوز يوكني أذي يخدم المعجزة ذاك موسى ثلا ثاكوز تقريفا سينسي يخدم المعجزات ذي الإشارة كان من تزمرت خاطرين ذاكوز ليشيا نفين ليشيا ماشي نجازي الناس روح سرسيت لما نثم توثني سنسو تحريك غير السياكي على ما تدي ضيدي مو فارد هضره في نقطه كي سنات لما ناخذ في مزواروت الى الشيا
ماشي ذا استهزيك غادي يستهزي إليشيا يفكياس يوفق أقداشينس يوكني غادي يخدم الأمر ذا شانا يخدم أقشيشني يموت دونك إليشيا جاز يوكن هذه السرسة كوزني إذغا أقرورني أديكر سيجر الميتين وانشتا موتيس إمو يتشجع يوكني غاتيلي المعجزة أول سيدي ربي يتكمل ذا يلمي قبض أن في إليشيا يقيم يزول في الناس ذا المزني يغالد سيجر ميتين من فكان ذركزا غافو شجع إشجع خاطر يومني قداشين سنيت إشجع ذو كان هذا يخدم الحاجة إفغي غاد تسمكتيغ الإنجليز بلي إليشيا وريش جارا كان كان سكيون نيض غاروايض غارواس يشجع جازي لما انا يختار تي داكون دنيا ذي تزوران يلا يدس لو فان دنولي ذ قوال نسيد ربي ذي كتاف تاكي نيكليذن في السنات اخفو صرفات وس خمسة جيازي يحضر يوطس المعجزات جيازي يحضر يوطس المعجزات يخدم إليشيا زدثس الفندي غتسوالي ما كاستغولد في كيران المعجزات ثالث وقرورا كي يحضر جيازي ميغنبا إليشيا في اللاس سوغانين نقرورا كي سيق الميتين نقرورا كي تسوناميث يحضراس ذكوسان اللاز ميكسيو للفاركان في إليشيا يحضراس جيازي ميكسفتين في إليشيا أغروم يفكاث يوراو الأنبياء ذكياز سيماني سيق فرقا أكن المسيح يفورك أغروم يفكاثين المذنينس دغا فرقنت دغا يفتين أكن جيازيك أكن إليشيا خدم أكو جيازي يوغث النومي يلا ذي المحضر نسيدي ربي ذي المحضر ننفي إليشيا يتسوالي المعجزات يدريث تيد يحضر السنت يحضر ذاني يحلو نامان أقرون لا سكر سوريا نامان يحضرس جيازي يحلو إنس إذا قنشتكي ذي ثغمرتكي تسبة نغلو إنجازة دوضا أرغورس أرسلاقل فكانوا الدنيا بلي جيازي كرد دون زون أتموسفير جيوث نتسواث تشور ذا المحضر نسيد ربي لانت المعجزات إيوالا ثنت يرنا إليشيان يشقاث يفغان وكني جيازي أذي يدير الأمور ماشي كان أثني ولي لما أنا أذي يدير أثني حضر أثني يخدم بليتو تايدوا كين غادي المقصود أن نفي إليشيا لما أنا ذي كوفريد ذي مشوار إليشيا يوثسايز ديوث نسبة ثغالس ذغلوي وركناني ميكحلان نفي ميكحلان وقرون لا سكر سوريا نعمان يسميس ثلاثة جيازي ذا جرب فاون دينيا فوق الملك من مشوار يدون أجر فاكي ونزمير راه السنفا ونزمير راه نمنا خاطر الذي المحضر نسيدي ربي ماشي خاطر النفي إليشيا يلا يسس داريثي جازي ضغا جازي هذه يمنا خاطي ميم نفي إليشيا وسيتي راه سيتون غارونتي ان كوني ذاني سي مسيحيين خاص نساد هنا خاص لدهنا فلنا خاص نتيدير المعجزات لما نشتكي وخص منايا راسك جرفات ديالي وجرب امن زو وين كوني رانا ند المسيحنا المسيحنا غيتجربنا خاطي ضربينا ماشي ضربي هكا ضربي هكا دهنا نربي ثلاث ضربي 100% نشتكي نوز ديوسار هذا حباس وكني اثي شقري وذاو يقال دول سيدي ربي ذي متى 40 وسفيع المسداتيد 40 11 يناك هو سيدي ربي مي كفان سوق جرب مثي كفان وذاو سوق جرب ما كيث يجرب وذاو جرب المسيح هي الرئيس كني قوى الحال ضغا هذا يفا يروح سيزدا سي المحضرينس ضغا الملائكات وسنتد قد شنتاس يسيدنا ضغا لاند يسفرحي صدار تاكي خاطري مالادنا دي قصانو جرفو نتوالا راه غفوس نسيد ربي مي فاون ديني خاصو تنوالا راه يلا لما انا يلا قد ديض زوج جرفني ما الا ترجح دوك جرفني فاك ديني ربي ادي شكال الملائكه تنساكي قداش ما يبيد الحال هذا الشكال ادي لي فلاكتي بورا كيف ركين بلا شك اكنك خدمي ميس فاك ديني غاتي يخدموا ريك تشيني سي سور اشون كوني ما الا نطف اكنك طفل المسيحنا
ما إلا نتفاكي طفني مزورة نبلا الشك أن تبارك إن دون سيدي ربي ذي متان 26 41 أزر الزال يوكن وتغلي ضرك جرب الروح إنك يوجد ثروح إنك توجد لا ما نتفكينك تشور ضافة طافة مرقوس 14 38 إنك أزرث الزلث يوكن تغلي مرضك جرب ثروح إنك توجد لا ما تفكينك تشور طافة. المسيح فوق في الميلان غادي توصل في قدوان سيدي ربي ذي الاناجيل بلي يسوثر اين المذنين سوا كني غاثاونن دي زاليت ميقروح غار وذرار نزمور إناس نزلث يقدوان سيدي ربي اشو خدمن تصن ذينا إناس ديجا إناس أزرث زلث يدي إفاون دنيا ميلون تاع زرارة ميلون وسنة غافي منغ ميلان ونديرانا سوال نسيد ربك تزاليت نبلا شي هذا ودي السفقد خاطرين يسوين نواذاو يوكن اخي الصغلي يوكن يونسن كما لا يرى المقصود نسيد ربي غادي تدارتنا المقصود نسيد ربي داين يلهان المقصود نسيد ربي غير المنفي عنا المقصود نسيد ربي إن كوني المنفي عنا ذا المنفعة بوث مثلا أكتيس مثلا يفغان ربي أين يلهان لما ميلان طف ميلان نزقر أجرب أكن إيوثان الحال جازي بلا شك يتشوه جايزد صغور سيد ربي لامر لما نغوري الطفراء غار ثقارا خاطرين يغلين ذوك جرب جرباون ديني ذمورنا أكن من لا سكود مازال ذي القاعة يكين أجرب بيان سور ماشي ضربين جرفن ربي ور جريف ولا ذيون إن يعقوب في الهان هيد نسمكتين يعقوب يون 13 إنك ما إلا تجرب يون ودي لقرا ديني ضربي جرفن خاطر ربي ور تجرف أنا نتا ور تجرف أنا سوين نديري ور زمير ذي جرف ورا ذيون وريزمر هذا جرب وراذيون ما نكمل القرين صدارين تيس 14 و 15 يقار دور سيدي ربي لما انا يليون ديك غيتشو جرب على حساب بوين يثيدي جفذن على حساب بوين عندي يسرس تيس نغثا مغلينس على حساب الشهوه ومن بعد الشهوه ما يلي ادفذو ادكر ما يلي اثر فذا اماكن زعما ما اثر في استاذيست أماكن الشهواني تشيمغور ومن بعد الشهواني غاد سلال الدنوف ضغا دنوف ما يلي أتخدمض أديوين الموت أوركانيغ سي دي زيتاب فوق في المايلين غتدنفض مايلين يلا وشو غادي مقيندك كسيث أرزيت سيس من يسوع المسيح تي با اوبليجي وسقراران بيسكي لا ذاك غتشا ماشي خاطر يلاد ضاك شي نتمزض كسافو سيك سكود مازال الحال وترى جرى لما ذلو قاثن دايلين سي تروطار ضم بعد تشضض وتغليظ ربي اريد جريف ولا ذيون شحال تيكال نكوني سي مسيحيين انسان دي فابلاس ذي كلتي قلت اماكن تهكيت اماكن هذا ويتهكي انا سي سور ما الا يضر دوايا خدم هكا صدي سي سور هذا غليغ فانك دينيغو قرار يمانك سي سور هذا غليغ إن ساد الصغل فاغتي كلتا كيسيس من يسوع المسيح هذا ويتهكيا بسيكولوجيكمون يتهكيا سبيريتوالمون مي فاك دينيغو تحسيس انا الامور دي سفان وهذا إن السيض اللي غليغ لما نسا كيسيس من يسوع عندك نفشل ذينا جهدا عندك نغلي ذينا راب ترفضا هايدي يرفضوا مغلان سيدي ربي ربوري فرحة راه ما لا نغلي ربوري شبه ديلا راه راويس لما انا ربي غادي يفرح وادي زوخ وراويس غور وثان تغلي ما ربي يفرح غور وثان تغلي ما ربي قارد الشاه جامي ربا ديني الشاه زمرضاتي نظيماني كي ديني مثلا ما ربي ذي المحالك دينيا خاطر غا في الجالتينك يفكا ميس عزيز وين غلاين يموت غا في صليب يوسغ الفينك كشينيا ماشي غير نتا دونك تي با اوبليجي جازين تي با اوبليجي هذا يغلي ان كوني داني غسا اون با اوبليجي فاديني اجرب ذينيس ديوسان دي جازي ثوار الحمله نصورتي موت كان ذا شو دي قروان سيدي ربي دي تفرات سنتي متوسطه مزورو 6 9 نيك لما انا ويدي فغانا ذغنون هاد سون سايا هاد غالن دي ماركانتين غلين ذوك جرب ذي قراشين ذي الشهوات ونسارة المانا تكركاس اكتقرني رقازن تلاوين ذي الخسارة وركناني ذي النجر
يتكملوا سيدي ربي صدر 19 خاطر الحملة نصور دين ذازار من القرح الكلية ويذ إكسان زارك يقولون ننسن ذاذن سي الإيمان ذكرني منسن إيمانسن إنك يسوسون جوتي أمام ذكرني منسن ماشي ضربتني ذكرني إيمانسن خاطر تنفسي نسن الشهوة نسن المرغوب نسن هذا سواني صوردين كلكو سوا أكني فوق الحال ليسونسيال سواني صوردين ذكرني منسن ذاذن سي الإيمان ذكرني منسن غار القرح غار وتصن القرح قراكيون مثلا كنت فلاح ومرتاح شحال قلنا كرانا ذي فلاح لما ناس تافان لما نسمي غينو ذان الذربحن السمي غينو ذان يوكنا الدمن يوكنا الذربحن السون سايا يزما هضر غير ويذ ومودي تساون ويذ ومودي يهكرا سيدي ربي الله مراكي ما يديني سيدي ربي ديه كرا وديه كرا نربح على كل زرا ما كان اخذ وديه كراني لوك ذي ماركانتيين لما نسيدي ربي يفها ماركانتيين وكذ وين يخصن اذيلين ذي ثمتين يوكن اماركانتي اذي لي ذفوذ ذي الماونه ايوين ونسارا يصوردين لما انا شحالتي كان المرغوبه كي يتسويا انا رغار طرف ولا ذا سيول النغ اكيك خدم كيازي ادوضغ قصيت كيازي نقدو سنه كي قاعدين نهضر غاون دغا فيلم زينين اي لا ذي مارك ديس هيد دار في حال ما صداتيت مكتيا كان ذي مارك ديس 17 ذي ماركوس 10 تصدر 11 كان المضى 24 ينك هو نسيدار بذي الانجيل يروح ديونا المسيح ينس ششو انا خدمه يوكن السوق تزرت الفذا ضاي ناس المسيح اينوك تساض زنزيت في كثير مغفان تفاضيد بغا يحزن يغال ورقازني المزني ينك هو نسيدار بخاطر إلى تي تريريش خاطر إنسان سايا مقرن ثغاضيت سايني إنسان السوتر تودرت الفذا المسيح يبغى سيفك ذي القاعية كي ديجا ذي تودرت الفذا وتشرى جرى غير تقرا المسيح هناك هو نسيدار بيولد غير حمليت يا جفاس يبغى ثياوي ذي ليكيبينس يبغى ثياوي يدس لما انا ارقزني يحزن يغال غار طرف فغا المسيح يناد نيكي وراس اكا وين انسان ساي ذيك شمد ذيك قال سيدي ربي وهمنين المذ الناس يكمل المسيح وزمرمت ولي من بعد الانجيل الناس ويذ يورثني ويذ يكسر السن اللي تكالن السن غاف سايا نسن اوين انسان سايا اوي دكان اخير سيدي ربي لما نتكال انا غاف سايينك وسفدا ذران تودرتينك غاف سايينك سفديت غافو مغلال سيدي ربي ارجازكي ويتجارى الى راتي اون اوكازيون يا راتي لوكازيون يوكن هذه قدشو مغلال سيدي ربي بلا شك المسيح يجازد الامور يهجاز يونسي واليف اينك تيدير اسكو لك نسوفقي باللي غير المزيه كي المسيح يهجاز اذ يدير الامور فزني غفاينك تيدير هكا دون لا في اوردينير كان خاطر ناس تفايد الفنك دين المسيح حسد شكون تفايد تصدو ذي سنخت ادي صدار ذو فوسك يا فون لاكاس هذا دو باسكو زريغ ضربي زريغ يسد يدير المعجزات زريغ يسد وليخ الامور يفزن يرنا ثقرينو ذكر بيغينس الى راتي المزيكين كازي داني الى راتي كازي داني الى راتي مالوروزمون يغلي جوستومون ذي الصنف ندنوف اكين نغنتكركس اكين اكزيد سورسو يواذاو زدات يتاريخ دواذاو الامور اكين ذو فريدنا سي نورمال شخاطر الشغل بيان سور غدير يحبسني وكني ونتكمل شغلنا وكنا نغني غنحزن ونقضى على ياس لما نسي ضربي يبغى نزكراكين راك دنيا ماشي ضربي يبغى لي حاله نكيازيه تيد نوالي ربوري يبغى ربي يبغى غادي ينجح كيازي اكني ينجح الاشياء اكني ننجح نقداش لي مزوار ربي يبغى غادي ينجح اكوا الراويس ديال السيس خاطر اذا الراويسين لا انوسقنا ونفقر الراويس هذا نجح ندير لاكل نفاو كتفان دي جونيور نطبات ثرويلو فاندي تفانوك دي جونيور نطبات ونسارن وين خايف نونتي لنا لا ما يفغان سي نورمال باسكو فغوس نفغينا لا تافي وراو نسن ولا شوين يفغان الشر يوراويس دي السيس اش عندني ربنا يفغايا اين يفزن اين يصلحن ربي يبغى كاين يلهان ناس تيما كاين انس ربي يبغى كاين يلهان
ويبغى راه تغليظ لا ما تزكر تبدل في يمانك أتغلظ شي اسم يسوع المسيح. البروبليم ان نكون شي مثلا اكن كان نغلي سيطنغ غافايض ديما السبان نغلو ينا ماشي نكون ثرو ماركيم انا قرو ماركينك اهي اكن كان غلي غتدر غافلا في مبارك في كمال في دا يوسف في حكيم في مزيان تدري لها خدافه زعما سميغ لو ساندروم اداميك نا دادون. اشو خدم ادم مي سينا سيدي ربي اشو تخدم هكا اشو سينا ناس تهنا ومن بعد سيدي ربي مسكين سنيا يناس يمطوطنا شو تخدم هكا انا سا ماشي ذنك وهنا ولكن درد كي ولكن درد ما سير كون سيلي مدا اساسا سير كون وكن تفدم وكن سير صغار غي وكني غزال ما كون كلاخ شحال تيكال نتسو ونروح هكيا ولو كان سوفا نبدل تيكلي اتشدنا الغافيه ما غنلوم قبل ما نتنادي غنلوم غافيه فاك دينا ولا شوينا ثلمض ثبض الدار ذاك يلوم قبل ما نيك قبل ما تزيد غير وثمثنيك سورتو غير كان تلومض سيدي ربي خاطر ربي وري لا راه دفير نغلوينا جامي ديالي دفير نغلوينا وخي خدمه راه دي كومبلو يخدمها يتسقيا اين يصلحن يكردون سيدي ربي يعقوب يون 12 ذا شادي وين اريت طفن اريت صفرن ذو قسان نجرب اخاطر ما ريت وجرب ازديفك سيدي ربي تاع الصافت نتوذرت ازديكا يسواذ يقعود سيدي ربي غتيدي مود سلمسيح ينس يويذ تيد ايثي حملن ثفرة تمزورت انت متوسيون 12 يقردون سيدي ربي اذ حمضا مغلان سيدي ربي هذا الغشان ذا العزين تا يسجهدن المسيح النغ سيدنا المي يختالي يوزني يفايد ذي مكذي ضغا يسفدي ذوك سيول فرانسيس إلما جوجي بولوس هذه هضرنا سي قريتي متوسط حمضا مالا سي ربي كان المزيان لما نفوق في الماء لا يفقس فوق في الماء لا يسرس ذوك سيول يصغر لي يقفل افي غاديني غير ودي تساول دار كلين في غاك ديني غصغر في الصوت اتيدير ذاك على ما تشاكرا وسقرانا يبواس كان فاك ديني غديم كل تيكل ترى يافوا ذا وتساويل وكنا كيصغر في اديادي وكنا كيصغر في ادي ولي شو قلندك كم كثير اسيدي ربي يامذ ماشي خاطر يبغى غلو ينش لما انا يبغى ورد انت ادرس الاخبار ايمانك سنيد توصل اي ما الا تلدي مكذين ما الا تشغل فضوك جارفاكين سيدي ربي اكي يفقس اكي كرم ثيكلت النظام خاطر تصفرحت وتغلي ضرا ذا مجرب ربي يبغى يوكن كيازي هذه لي غير ثمن نفي الاشياء هذه يكمل غير ثمن نفي الاشياء لما انا ماشي دايني قطران فغاد نولي فغاد ولا يذون ذا شو دي ضران ايجازي امتي ترومار كان جازي ناوند إيوالا دوك ذا شو خدم إليشيا ماشي كان ذا شو يخدم إليشيا لما أنا غمشي تسيدير إليشيا وتيوالا راه كان ذي المعجزات لما أنا غيولات ذي ثيكلينس نيالاس لونجاجمون لا ديتيرميناسيون ثيكلينس النوزينس صفرينس ثوات فاينس يدريث يولات إليشيا يلاس ذينيجي ستيدتش إيجازي جازي يوالا ولاش ذا شو أسيلي نورمالمون السبان وكان ذي غليان خاطر ليشي إليشيا سانيكز ديون أمذيا ينكملن بارفي ان اكزومبل بارفي ميكس حلا ذينا نولي ذي كتافتي سنة نيكليدن 15 الماضي 17 يروح أقرويكي لا سكر من سوريا خاطر يهلك الفرسور كناني يساند غروة إسرائيل خاطر يزرب لي ليون نفين زمرت يسحلو يروح حد بعد ليشيا ودي في غرامين باورس الناس روح ساسيف من الأردن شوش في دي الناس سفاتيكال داكيس دينا إزافني قالنا مان يوثنحهم بعد يغا سوال ميك شوشف يقردون سيدي ربي ضغال فرسني يكساس يوثوال توقلي مثينس تشفحانت زديقت يحلا
تصفى فوالا صحيت تصفى ضغمي ولكن يحلى نامان سي الفرحاني قد نسي ربي نامان يغال غارو قداش نسي ربي ذويد دي داني خاطر نامان ديرو حرام ذا حرفين لما نان يبويد ارزن يبويد ناس يمود ترزفت يوغلي ونثي انفياكي نيكون سي ربي روح حد ميقبض يروح غار زدات نفين لي شي ناس اثن ستارفا ولاش اربيت ذي القاعة غير كلي امور بيت نواث اسرائيل يولا حلو ينس خطر نفي اسقر خطر نامان يعرض اكدواوين ذكروا لا سكر سوريا مشات ثمورثني ساني ربيثن ساني حشكولن سانوك يعني خدمن سانوك يا رضيتنا الكلية فوق في المالات ديال غار إليشيا يا رضيتنا الكلية نامان يغالد خاطر يعرض سي ربيثن النظن ميكولا حلو يستعرف باللي ربي نواث إسرائيل يف ربيثنك ندونيث مرة ما كان لا ربيثن نزرا ذي ربيثن الكذب إناش سورة قفل صغوري أرازاكي ان كادو قبل الكادو كي صغور قداشينك كمل كان وتما إلي شي ناس يلو ومقدشة يدر ورقبل صغور أشما يحرسيث نامان يوكن ذي قبل لمانا نفياكي يوكي تصدر دي 17 تقارناد ضغانا مان ناس الميتو كيض إلى ناك مولا شغليف فكاغ فكي وقداشينك أكان نتمورتينك أزال أرى بين سين يغيال يروح تسدفا ديوال سوكال أخطر أقداشيه نامان أريف غرا أذي قدم السفلان سيار الزدات حشا يا ربي نواث إسرائيل سيحلو لا كونفيرسيون السلاك ارور بيث نواث اسرائيل غار الايمان فلا غار تفلاست سيحلو غار تفلاست نفين الاشياء يلا يسد الفركه لنا ما نسحلو يوم من لو فاندي سقيم كان ذي ترجفتني قفليت ايتيلينا مان اشيني خدمني خلص نورمال امن هنا امدنا الكليه لما انا الميكو كين الاشياء غادي يطف يا نغر وثت غير مدي اللي تاع قال نفي الاشياء نغاكدون وث اسرائيل لا وني قرقر نسيلاز سين بون لوكازيون تاكوني تاندا انت راير وغادي الصروه سيني ماشي حاشن كيني يوراو الانبياء غير كل خاطر سطان سيكتي ليني دس هذه لينا شنو خمطه مره في مسن لما انا يوكي انشتكي بويد السلاك نعمان يشهد نعمان باللي حاشا ربي نواث اسرائيل اقلان ربي تيذت يرنا يفكان ذرتينس ربي نواث اسرائيل وكين ذم الاشياء ادوغل غار كازي لما انا كازي يسان ثموغ اللي نظن فهي تسمكتي غير الانجليز باللي اقروك لا سكر ذو جذوذ سوريا ذي خصي من نواث اسرائيل ثلا الى الخصم يارس نو الزمير دارو تيحمل والزمير راه يون اسرائيلي غادي يحمل يون سوري سوري زمير دي يحمل يون اسرائيلي لما انا سيدي ربي يا مذي وكني اقروك لا سكر اذيليا سيليا اليشيا يجلس جذون وث اسرائيل اذيليا الفركه تسوي اللي نحلو ايواذاو جازي مشاكيتي ولا خطر يلحون على حساب نتمتين الوقت النيم جازي يلحون على حساب نتمتين او نتفكات شفوت ما قلت كان ذي كتاب في سنه انجليز 25 جازي اقداش نيليشيا يقلان دا قداش نربي ينا جرس ديمانيس اثان سيديو يشوحاس ينامان اثان سيديو يشوحاس ايو سوريا كيس فرنسي سو سيريان ويدي فاهم طارو سو كي صافي تو دير هكا الناس يشوحاس ايو سوريا جرس ديمانيس الناس يشوحاس يو سوريا أخطر يقفي لرا ثار لو كادوني ثار زفتني إزدي فكا إزدي بوي ربي يدر يا ريش هذا ربي يدر
هذا الزلا غاد ثفاغ نامانا كي اد الدماغ غاد تطفى غاد هوي صورس الحكاير الحوايج اد تطفى صورس كار الحوايج إن سوريا كي أما كن ذاق جون أما كن ريوك لا لا وري ولا راه السلاك نورقازا كي لما ناغي ولا غوذم نسوريك ولا غامذانني ولا غاذاوني غا يحقريت يبغى يدم الحاجه يبغى يبروفيتي السكس وكما كن ويوكلا لا ويوكلا لا ميم با ينا يكمل ينك ربي لازم ربي يدرس دير ربي تحضر يفكي مانيش الحق الناس الاترنالي فيفون ربي يدر سيتادير وتشكشم غير سخامه لما دم غزد الحاجه المد ما غزد الحاجه جازي يستخدم في كركاس الكذب فانت تواليم ديما ديت كتاب ثكيان فيغيك اللي ذن 5/22 يجوفاس إليشيا يستقسى بلوتو جازي يروح يتفان قروي كلا سكر يتفان نامان يوهم نامان ينيك يفقد سكر سنينس يناس دا شو كي ديشقان يناس ولاش الخير كان يناس سيديو يخنطق السيط جازي يناس سيديو واش قايدك دينيا باللي وسان سيني المزيان سكراو الانبياء سي ثمورث نفرايم في كازن ديلانا ياك مولا شو غليف الفشوان الفطان اكذ اشتظن نيكو نسيد ربي دي تالون دو تالون ان تالون يضرب فاس 5 كيلو الناس كاز ديلانا في كيد 5 كيلو من الفطان تلمو يفرح نامان تلمو يومن اقداش كيا جازي الناس وكتاك غير 5 كيلو في 10 كيلو وكذا اشترنا كيا الدماء في يمانك كي روح تشوف هكا يروح سنياس يومن نامان يومن جازي يخيل ذي الاشياء دي شقان وتيحس فران الناس ساويين في يمانك جازي ويسارى ميم با فيلسيث القيثينس نغنوز السينا وليديا يوكيان الصح يوكيان وقداشيك الاشياء لما نمكن نطرق انشتاكي اسمك تايداني خدم انانياس وك الصفيره ذا شو تخدم ذي هذا قديم شو خدم انانياس وك الصفيره نيكون سيدي ربي القديش الرسول يخفوس 5 إناك ذي الوقتني ويذ يومن نزون الخلاوين سن خامن سن تاوين دي صورديين ارغري ضارن نين المذن المسيح اي نوكس واش زنزن لما انا نياسوك السفيره زنزن لما انا مسفهما مدن كان شويط مدن كان شطوع جماني منسن روح عند غارين المذن غار بطرس ننسهن سوشون زنز ذا اشتكي هي غب بطرس يلا يسار روح القدوس ينسن ما ذخت سكت فم روح القدوس فوق في المالثني نالي ناسن الناس يورقازني ذا مزورون بعد الناس يمطوثني الناس سانا كالي لو كنا نزنزيت ذيلك ولا شو كنا نزنزيت وكذا كيركك الزنزن سولا وننسن الزنزن شنو كثر ثمرة الناس اسمك لا ذيلك لو كي حسفن ولاش تزنزط لو كي حسفن ولاش تزنزط جماعة صور ديني ماني كولاش واكي حسفن لما انت يبغى دير بحشان وميم طون دير بحال اكا شوطة الواحد شوطة الواحد شوطي وذم شوطي الماء انت لما انا ويدير انا غول سول اما نسميه هذا بطرس ودي حس فارو السين انا يبويد في هذا الدرانا ماشي نشتكي الناس كثررت مرا فاديني غير الانجليز وكم ثررت مرا فاديني هو ثمثل سماثين وكم ثررت مرا تشمون دم الامور والسامره القنعه قولوا نون غروث عند تسغيلين بلا تصفر حمام غلال سيدي ربي لما انا ما لا تموت ذاك ما عزيز نور نرى ادو غلا جوست ارتيكتي كي جيازي وتررت مرضي سكيد في مرني لو فان دي سينا ازمر حال وزرغارها ازمر حالة ديلين الامور نظن لما انا جيازي سكد فاس يقروي كلا سكر لكن تسكدف انانياس وكتم توثينس غير ثقران زروك ثقران انانياس وكتم توثينس تصدر في الثلاثة ذي جيلي ذاكي السين 5/23 دور وسان كنز ناماني ناس دم سين يمورن باين الظلفض الدماء في مني
يكمل مشوار نعم يروح خميس جازي قدوان سيدي ربي يغلد يسرس الامور ذوك خام يجمعنا دهني يجمع ضام بعد يقال دوال سيدي ربي ديال 24 يبضد اريوث انتغيل تكني جازي يدمد سيري فسني قداش النامان اين لاقني بوث سخام ومن بعد يران لا سكرني دي دانيدس هذو غالنا غار قرو لا سكر ومن بعد يروح يغلد دار الاشياء يصفض يميس يخدم يصفض يوثنح اوركو ترارت ما راكسوش ولكن فادين الفندي سينان إليشيا الفندي سينا جازي إليشيا سيني لانك شيني تكوفاضي مالك لانك مولا شغليف ما إلا مولا شغليف أي ديف كيني يزما حد الحاجة أننا يضرون لما أنا ولا بليت يكزميت ديال راي إليشيا جازو دي انتقانا ذي لو أنا نديك قد ينطق يكمل إنك دي صدر 24 إناس إليشيا أنسد كذا جازي يجوفاس إناس قداشيك وري يروح وري بوجارة وري مبولارة ذكم كان يسجل عندك قد تجيضيتو فيه ولاش تصدر 25 لما انا ليش يا ناس الروحي انين ولا الشيث يمكن يدي صوب نامانس كروسينس إناس يجازي أهني ذغاث لوان ذي الوقت ثوران عندها غاث جماضة صوردين عندها غاث جماضة لبسان يكمل السيناس عندها اد حليض في زمرة ذي غرسيون ذي قداشين ناس ماشي ذي لوان فكان جالسنا تشوين اللي فين الاشياء ولا غير تلقيت جازي تقولوا نرواران ذي تلقيت نس عند يوفا غادي الدم يكشفد ذكي في الاشياء لحالان جازي ماشي 5 كيلو كان سوا ساير هو كيما كيسينا في الاشياء يروح ذوك خمي ما كاين يناس ماذلوان نتجمع هذه صورتين تجمع اللبسه اتشاغل تزمره اتصوض المال يقدشن يخمن يسا ذيكس الشهوه ندونيث يتشوسا ولد لما انا يغريت ومكيلا ويوانا راه ويروى ذي المحضر نسيدي ربي يتنادي تجالت وزمير ضرا وزمير غرا نكينا كملا تيكلين ذوك السيول ورد تساولغ ما إلا غيني خدمه وتخدم غرا يتقل ذا نسيدي ربي ماشي المنفع عينو ولاش ونا راهي نجحن ذي تيكلينس ما إلا يسا روح كي نكازي خاطر ديال السواس عندها اكي غور الشيطان سشي اكي غور الشيطان سواين تغورو كي مثلا اما ذا صور ديال اما تزوف اما الزوخ اكي غور خاطر تسناذي اين الا ندي الدونيث كازي تسناذي اين الا ندي الدونيث اللي شينا ساني غاد الوقت ان كون دي تساولن اكازي ماشي ذا الوقت نكون ننزل غير وين تزالني مثلا نكون ننزل وكان نكمل ثقل ذا سيدي ربي ذي البغي نص واني لذ البركه هو تسرعي لا كيازي ويرجي غير نشتكي سيك نسات تنادي شغل كي قردوا سيدي ربي بغينا عليه وركناني الاشياء يناس يجازي الناس الفرسني قلان غفنا من اذي لي فلاك في الدرياك درياك ضغان جازي يفقد سي المحضر إليشيا يرسد فلاس الفرس يفقد سي المحضر سيدي ربي بغى يرسد الفرس ونزمير راه انثبان سيني فردان ديال المسيح يفكاثي تسود من يظن نكون رجال القنغا فوق الروس هذا قال يسموك الغارد فير وريوكلا راه ثقل ذينو وكثر راه مرا دويض الفرس خيم كان عند ثليض وكثر راه مرا يا قيمار سيدي ربي 100% يا ناذي المرغوفين كدي الدونيث هو مي كازين تي با اوبليجي لما انا يسفسخ لا نص غروه تشغيل لما الا نونجاجيون كذا سيدي ربي انو غلا ضار غارد فير ضغولاش شاد يضرون لان الامور نزمرتني دير خاطر نفقد خاطر نعوصان سيدي ربي سي با اون مناس
مي سي اون رياليتي. لان كرا الامور ضرون دي تودرتنا خاطر ان الرادار غير دفير اكا لاكليزنا خاطر الا وين يا ربي اختي دي سناد كيني يرنا نولي لان الامور ثني في غير سيدي ربي لما خاطرنا الرا ضرر دفير خاطر نارض ضمبات لاد الحاجه دي تودرتنا كازي يلا فلا سوسيول لما نات لا الحاجه تيريق لا ردي تودرتينس اينو ذا السايام اينو ذا الغلا غريث الدنيث غور كان ديك الصغورو دونيتا كما غوتما والزمير دار غتخدم ذي سنات تقل ديوين والزمير دار تخدم ذي تقل ذان القاعه كين او كتقل ذان سيدي ربي الزمير دار اجيوث اكتستهني ذا في مني جازي خير له فندي افون فوق المسجد يضروا تاكي قروح اشينو زمير غارا اضرح داخل ما في مني جازي يلا لامراكي إلى الشيا ولا تصروح نسيد ربي السنيك فادي السوسل أرجازا كين ويسار ثوانت جازي ويسار ثوانت يبغى ذي السوسل هذه الساعة هذه شو أكيد هنا نسيد ربي في سورة في حونا في كوريا سيجارة جنش في دار الطرف ربي غور يوكران شتاكي يبغى تصوت في سورة في حونا في كوريا سيجارة جن يبغى ربا تنجحظ ما إلا سولاك دي وكنا تخدم مظلوم وراك ربي سولاك هاليلويا نقول ورا ديو إلا قد كرن وذا يسون إلا قد كرن وذا يخدمن إلا قد كرن دي زونتربرونور إلا قد كرن وذا سان دي بروجي إلا ما إلا تسولد غير الصنف نسول النظام قلنا ندير قلنا سيدي ربي وتصار ضرا شحال دي تسولن ارضنا نخدم من الامور دي الدنيا تنجح حنا ما بيان سور تنجح ضرا باسكو سيول سيدي ربي ذا سيول وريتو على راه غير تفير كازي يغال كي وندنا يخرا سي تريست كازي يختار ينكن وسنايونا جيفاري سيدي ربي سال المشروع الاسلام انا يوغيث الى الشيا الا كنا السان نختار ايت مثلا لا كنا السان نختار سوات مثلا تسمثين ما لذنا ذي ثقل ذن سيدي ربي تحكيتينس نغذنا ذي غاين النظن ما إلا غضروح على حساب نسيول سيدي ربي نغض اختيار غاين النظن وزمير غير ذا نجحا ما إلا لير سير ذي تلقيتين والحاجة يجبدن غير الدنيا كيازي خاص يدير المعجزات خاص إلى شيء في كياس لوتوريتي خاص يحرزيت يفغاث لما ننسى ذي تلقيتينس يوكي هذي كفو أكن كفا إلى الشيعة هذه كملة القيمة لك عندك فا جوست تفكا فوذي وثمثن تسمثين قد ونسي ربي ذي لوحية 13 أخاطر تحرزض أولي نو تصفرض ذي نكين رانك حارزة دكواس نشدها هادي سن غير الدنيا مرة وكان نجرب إنزداغ نلقاها ما إلا تحرزض أول نسي ربي ما إلا تصفرض ربا دياس فلاك ربا دياس فلام بلا شك سوا فيدال إلي كدي مكدي سيدي ربي إلي كم تيم كديث هادو غير كيازي يلا اون ديريكت يتسيدير اينو كيقدر إلي شي ولا اون ديريكت يفكا سناو يفكا ساكواز يبغى إلي شيا اثيني يبغى السيفك لوريونتاسيون يبغى هذه اللي البركه لما انا يراتي كيازي يغال ذا شو قال كيازي غير ثقرا يغال يحكو في مشوها يوغليذ نوث إسرائيل ما قلت كان ذا شو دي قروان سيدي ربي ذي كتابت في سنة يقليذ 8 أقليذ يهدرو كذ كيازي أقداش نسيدي ربي يقراس أبوه كيس يقرو قليذني نش حكو يد إلا نك حكو يد الأمور يفازنك خدم إلى الشيا حكو يد زي كيازي يلا ذي المحضر نسيدي ربي يلا انوم داكسيون ذوين يفالن غير ثمان في غير الشيا جوغال ذوين يحكون في مشوها غفين يادان يراتي غينا دي الدون يقيم ذي الحبس ومن بعد يصفراح اجليد يحكوا يا سي مشوها فهاد سقسيغ ليغليز تسقسي غيمانيو اسكو فغي غاد كوريغ ذي تقال ذا نسي ربي ذوين يحكون تي مشوها ذوين يتكمل انت كليون كذا المسيح ديال القايه كي ساكين وكذا استقسينا ربوري فغانا تقيم الضم كيازي خاصة تيموشوها لما تغيمارا ذي تموشوها وتغيمارا غينك خدم ربي يدك ذا السنين غير دفير لما انا كمل تيكليا وينك خدم يدك يوجد هذه خدمة هذه خدمة كان ماذا سمرات جوغال ما وتغيمارا وترى مانيك طرف وتسجرا شهوات تنفسيت ذو المرغوفين كتسفات سي المحضار نسيدي ربي اتشغل ذوين يحكون في مشوها حكو يد
سي دوماج او دينيا فايدي خاطر إليشيا ويقيم راذينا يروح جيازي يدمن دا قداش نظن ذاينا نولي ذي كتاف نيجليذن 6 15 مي فادرك زغاف في كتاف نيجليذن في السنة 9 سيونا المضى 10 إلها الدنغار كان سريد فهون دينا بلي نفي إليشيا يدمد وايض وكيد يدم انكار وكيد يدم يخدم الامر يفزن ذاين نورمالمون راه يخدم جيازي هكا باش تسمكتي الإنجليز باش نروح هكا يخروخ الحر الخيض ربي يوصى نفي الياس إوا كان ذي ذهن أجليذ نواث إسرائيل وذي ذهن أجليذ سوريا بلوتو وذي ذهن أجليذ نواث إسرائيل إليشيا يخدم من بارتي مي مازال أجليذ من سوريا مازال ويتوذهن راه ذاك اللي ذانا تفهم دي الصدار انك ما قلت كان إليشيا نفي يسول ايون سكورا ولا نبيا ناسن افقس غا في يمانيك روح اوي ثقف وشتاكي الزيت تروح دار رامو ثار قلاد الناس ما ثو دارهم كان ني غتولي جي ميس جوزافات ميس نمشي الناس تروح هد دمث سيجر وثمثنيس وتويض غارهم كان غار خامث الناس أدمض الزيتني الناس تسمير دغا فوق روس السنين أثان ومكدينا ومغلال سي ذربي ضغط تدهنض أتدهنض ذا قليل نواث إسرائيل أتدهنض ذا قليل نواث إسرائيل ودي للتنبورث وتسرولض نبلا ما تحفصل ثروله يخدون سي ذربي إلى مزنيا قداش ننفي يروح غار راموت يروح غار ثمورث قلاد ما كاين يقبض غارهم كان يفان أقروا لا سكاري سولازد إيجيو يناس يني كمل كان في 6 ضا جيو يكرد غا يتفان يداونك ديال المزني يبوي ثاق وشتني يسماريت فلاس ناس اثان ومكدينا ومغلال سيدي ربي هكذا هنا ذا قليد نواث اسرائيل ذا يوكذود ذا قليد نوكذود نواث اسرائيل كانال ذا ينس دينا نفينا ليش ياوني داكور ارثورا فكان تشارك زميدي ذا كيس دينا ناس اتهنا ذا قليد ومن بعد تفض مي فاو ديلو قيماراتنا دهانا نون بيثر صدغه في المزيكي يفدا غادي تنبي غا فركازني وسيناران في ليشاتيني ضيا ذويا اين كي كمل سي صدر تيس 5 ذاك السار ضربي سد كان يوركازاكي وكني الشيف كين دين بروفيسي دو ديريكسيون وكان شيف كان بيغام كان يدو وركازاكي يناس اتوثض اخا من اشاب سيدينك ادر تصار غاف جيزابيل اينك تخدم الى نبيا ذي ثمن تيمن غيوثي تنغا قداش شنو مغلا سي ضربي غار تاكارا الروح نون بين يرشد غافر جازاكي انشتكي نورمالمون كياجات يخدمن لما انا يراتي اون بيل اوكازيون الدنيا غانا دي فامي ليشيا باسكو اسيول مخلفن لما انا الى راتي بوكو دو شوز اتيلي يكمل شغليس اتيلي يلا ذك مكان ديال المزياكي لما انا يسفسخ تو درتينس غاف شويت نلفسا دو صوردي انو كني داني دي دونيتنا دي ثودرتنا قسان قوي نتاشي نتشوسا ولدي وكن نروح ذي المحضر نسيدي ربي ونسخسر راه اسيول النغ اويك يوقف ذا نتيكلي كمل ذي المحضر نسيدي ربي وتسجر الغرور ندونيث وتسجر الاختيار الزواج نغلو خديم هذه اللي ذا سبان نغلو ينك نادي فوقفل ثقل ذا نسيدي ربي فوقفل ما تخمض الحاجه فوقفل ما تخمض المشروع مقل ما ماشي ظلازنين داخل اكي صغرنا كي غرن جازي باسكو اللوز داخل باسكو سار ثوان تكسان في الاشياء ويرواران ضغان يروح كوتي دو لا بلاك لو فانتا دن المكتين الاشياء ذويني جان اخمنسن ذويني جان ساينس ذويني جان اخو ديميس ذويني جان يمولانيس ذويني ديرانس الخبار سلم زيان وسيول ذويني كمود نرسفل خاطر يتسولد ما اركازاكي يضما ذوك سيول كيازي يضما ذوك سيول وتيولا راه ذلانيا صغور سيدي ربي ضغي غوريت وذاو وتغيلا راه سيولاد تيصولد تاكوني تنداث جماض صور دين ناندا غارات مشعض لما انا حسف سيول سيدي ربي ذلمزيه صغورس يكتشيني
وكانت تشوفارك وذيك من سيدي ربي القديش يدك تجارات دونيتك تغور تجارات دونيتك مثغور إيوار ما تفقد سي المحضر سيدي ربي إنك جازي صورتي يفقد سي المحضر إليشيا أخي من ربي وتفغاري لهنا كي نسيك مكثور نسو تفغاري سي المحضر ضربي تجارة الغرور ندونيت قيم يدس وتكمل الشغل يدس أتشي دير أيني فزن جازي راتي شغلك ربي يباراه انت راتي من المسيح امين.